عليكم، طابت أوقاتكم بكل خير. اليوم بغيت ننظف ماكينة الصابون وقلت علاش لا ما نشاركش معكم طريقة التنظيف اللي تندير، خصوصا قناتي قناة وصفات صحية، نصائح وإرشادات. الأهم فيها تتحدثنا على النظافة والاعتناء بالصحة تاعنا. ومثل هاد الأماكن اللي غادا ننظف بحال حاملة الصابون والقرص الدائري المطاطي اللي كيكون على الفتحة والتحت في مصفات الأجسام الغريبة، تتكون فيهم بكتيريا وجراثيم كثيرة وخطيرة، اللي في الأساس أغلب الناس ما تيردوش ليها البال. هالجراثيم تتقضي على الأشخاص اللي مناعتهم ضعيفة وتتسبب لهم في أمراض عديدة ومتنوعة، وكاينين أنواع بكتيريا تتسببوا في السل حفظكم الله، وأيضا أنواع أخرى من البكتيريا تيشكل خطر كبير بالنسبة للناس اللي تعانوا من جروح مزمنة، وحتى الناس اللي عندهم التهابات في ذاتهم والأطفال حديثي الولادة. لهذا لازم علينا ننظفوا الغسالة أو ماكينة الصابون بشكل منتظم حفاظا على صحتنا وصحة وليداتنا. وكيف العادة نخليكم مع الفيديو كتذكير فقط، وإلى اللقاء، أحبكم في الله.